طب يا جماعة أنا جبت المفتاح بتاع السكن الجديد هنا في جامعتي في بريطانيا اللي بدرس فيها. تعالوا ناخد جولة سوا سريعة في السكن الجديد، وكمان أوريكم إيه السكنات الطلابية هنا في بريطانيا عاملة إزاي، وأوريكم السكن القديم اللي أنا كنت قاعد فيه، وأوريكم السكن الجديد اللي أنا هقعد فيه، وناخد فيه جولة من جوه ونعرف تفاصيل أكتر عن أسعاره، ونحكي شوية عن الدراسة في بريطانيا. بس ما تنساش تشترك في القناة وتعمل لايك للفيديو وتتابع الفيديو لحد الآخر علشان تعرف أساسا إزاي تدرس كمان هنا في بريطانيا، وتشوف كل حاجة تخص الدراسة هنا في بريطانيا أو المعيشة هنا في بريطانيا. بما ان انا بدرس هنا في بريطانيا وفي ناس كتير جدا قالوا لي يا ادم عايزين نشوف السكن الجامعي عندك، علشان انا شرحت عموما ازاي تدرس هنا في بريطانيا وازاي تقدم على الجامعات وازاي تتقبل والمنح اللي موجوده والحاجات من دي. المهم ايه، خلينا النهارده اخدكم معايا جوله في السكن، وقلت ديت فرصه كويسه ان انا اوريكم الجوله دي عشان انا بنقل من السكن اللي هو ورايا ده. المفروض انا قاعد في البيت دوت طول السنه الدراسيه، وعلشان انا عايز اقعد في المدينه بتاعه الجامعه خلال الصيف قالوا لي ان انا لازم انقل لسكن صيفي. ده يا جماعه السكن الحالي اللي انا قاعد فيه دلوقتي دوت. السكن ده عباره عن بيوت بس هي تبع للجامعه وما بيقعدش فيها الا طلاب فقط. السكن دوت مثلا كل بيت بيقعد فيه حوالي 5 أو 6 طلاب. البيوت الصراحه انا بفضلها عن السكنات التانيه عشان بحس ان انا قاعد هاوس، فبتحس احساس البيت شويه. الواحد بالنسبه لي يعني ايه مخلص ثانويه بقاله فتره ولسه يعني مش طالب صغير، فانا زهقت من قعده السكنات الطلابيه. انا صراحه بحب ان انا اقعد في نوعيه السكنات دي اكتر وكده. خلونا نشوف برضو ايه نوعيه السكن التاني ونشوف عامل ازاي من جوه، وانتوا تختاروا وتقولوا لي رايكم انهي الاحسن. ادي هنا الحمام، في حمام طبعا تحت، ده الحوض اهو، ده الحمام، وادي بانيو. مساحة كويسة هنا يعني الصراحة مش صغير وكده. تعالى ننزل تحت ونشوف الدنيا عاملة ايه. في هنا اوضتين تانيين وفي 3 اوض فوق، وهنا المكان بتاع المخزن. تمام، ده الحمام اللي تحت اللي فيه شاور، ده الشاور صغير شوية بس ده الحمام. تعالوا ندخل المطبخ. المطبخ كويس يعني ما شاء الله في البيت ده، هو هاوس يعني. في عندنا تلاجتين وفي عندنا فرن وعندنا بوتاجاز وفي ميكروويف. الاير فراير ده بقى بتاعي الصراحه، السكن هنا ما بيوفرهوش. بصوا يا جماعه تعالوا نشوف الاوضه من جوه. طبعا دي الحاجه والدنيا مقلوبه، بسم الله. دي الاوضه اللي انا هسيبها، هي طبعا اوضه معموله الاتنين، بس الصراحه اوضه جميله. وده الفيو من الاوضه ده يا جماعه. الصراحه من اكتر الاوض او من اكتر السكنات عموما اللي انا بحبها، وزعلان جدا ان انا اسيبها، لان الاوضه هنا دي معموله لشخصين اساسا. فزي ما انتم شايفين في هنا سريرين، وفي هنا دولاب لشخص، وفي هناك دولاب تاني، وفي هنا مكتب ورف، وفي هنا مكتب ورف تاني، وكرسي وكرسي. فطبعا الاوضه ديت هي مش بتكون متاحه لاغلب الطلبه، هو باللي بيلحق. فالصراحه ان انت تسيب المساحه دي وتروح للاوضه الصغيره، انا دي حاجه ما بحبهاش. انا عندي المساحه اهم من ان انا يكون عندي شاور وحمام ايه صغير. خليني برضو يا جماعه اعترف لكم بحاجه، ان انا من اكتر الحاجات اللي بكرهها هنا في الغربه هو نقل السكن. انا كل ما انقل لمكان واقعد لي فيه فتره سنه ولا كام شهر ولا حاجه، انا الصراحه حساس شويه، بتعلق بالاماكن، بتعمل ذكريات. فاحساس ان انت تنقل من مكان لمكان بعيدا عن ان هو صعب عليك جسديا، بس نفسيا بيكون صعب عليا الصراحه. ان انت تروح مكان تاني وتحاول بقى ايه تعمله بيتك الجديد وكده، ما بحبوش. بس هنعمل ايه؟ مش في ايدينا، لان السكنات دي لازم تتقفل في الصيف، والسكنات التانية بس هي اللي بيفتحوها. بس عموما الموضوع بيكون صعب عليا. قولوا لي انتوا تحت في التعليقات، هل نقله السكن برضو بتكونوا متاثرين بيها وبتضايقكم نفسيا، يعني ان انتوا بتكونوا متعلقين بالمكان القديم، ولا المكان عادي بيس وبتكونوا متشوقين بس للسكن الجديد وكده؟ ويلا بينا على السكن الايه الجديد، بسم الله. من الحاجات اللي بحبها الصراحه جدا هنا في موضوع السكنات البريطانيه او عموما في بريطانيا كلها هو وجود مساحه خضراء. ده موجود في كل مكان. هنا تقريبا ما فيش عمال بتوع حي وكده يجي ايه يقطعوا الشجر، فدي نعمه كبيره الحمد لله. يعني زي ما انتم شايفين الخضره في كل مكان ريح النظر. زي ما بحكي لكم على المميزات لازم احكي لكم على العيوب. هو انك لما بتدفع هنا لسكن في الجامعات هنا البريطانيه، انت عموما بتدفع بالاسبوع يعتبر، يعني على حسب ايه المده اللي انت عايز تقعدها او عايز تدفع لها. طب انا عندي في الجامعه كنت قلت لكم ان السكن عندي الجامعي للطلاب الدوليين في نوع سكن، السكن دوت بيكون مجاني، ولو عايز تقعد في سكن تاني غير السكن المجاني ايه بيكون يعملوا لك تخفيض حق السكن الاول وكده، يعني عمليه حسابيه. بس عموما في سكن مجاني بيوفروه للطلاب الدوليين، ودوت شامل الايه الفواتير بتاعت الكهرباء والغاز والانترنت وكل حاجه. بس المشكله ان السكن دوت مش دايم السنه كلها، هو دايم السنه الدراسيه بس كلها. خلونا نعدي الطريق بس. لكن لما انت بتخلص الدراسه بتاعتك والامتحانات، فتره الصيف ديت لو عايز تقعدها بتقعدها على حسابك للاسف.
فانت لو عايز تقعد هنا في الصيف في بريطانيا ومش عايز ترجع بلدك او تروح مثلا في مدينه تانية عند ناس انت تعرفها، او انت مأجر بيت بره ولا حاجه، للاسف هتضطر تدفع فلوس للسكن الصيفي، سواء بقى انت طالب دولي ولا مش طالب دولي. فايه، خلي فيه شفافيه شويه يعني معاكم في الفيديوهات وكده. يلا بينا احنا اهو بعد ما عدينا الطريق من السكن اللي انا قاعد فيه، احنا هوت على يمين الطريق التاني هو دوت السكن بتاع المباني وكده، وهو دوت المفروض اللي هنقعد فيه في الصيف ان شاء الله. والميزه بتاعته ان هو قريب جدا للمباني بتاعه المحاضرات وكده. ده يا جماعه السكن اللي بيتوفر مجانا لكل طالب دولي يجي هنا يدرس في الجامعه اللي انا فيها. شايفين دي المباني اللي هي اسمها كورت ماور، كل دي سكنات حوالينا. طبعا هنا يا جماعه في كل جامعه في بريطانيا يعتبر عندها انواع سكنات طلابيه مختلفه. طب ايه الانواع مثلا اللي بتكون موجوده؟ بتكون موجود من الارخص للاغلى. اللي بيفرق مثلا ايه، الاوضه ديت بتكون اوسع شويه، او الاوضه ديت جواها حمام، او الاوضه ديت جواها شاور، او الاوضه ديت لازما ايه المطبخ مشترك او الحمام مشترك وحاجات من دي، وعلى حسب المساحه وعلى حسب فخامه المكان وكده، وكل واحد طبعا بفلوسه. وهنا كمان للاسف السكن غالي، فعشان كده بنصح لو انت هتقدم في الجامعه عندي تاخد السكن ابو بلاش، عشان انت هتوفر كميه فلوس كتيره جدا الصراحه. المفروض ان انا هقعد في السكن اللي ورايا دوت، هو نوعيه السكن ديت هي المتوفره عندنا في الجامعه في الصيف، وهو دوت اللي هاخدكم جوله جواه دلوقتي، وهو دوت اللي معايا مفتاحه. يلا بينا ندخل ونشوف المكان من جوه عامل ازاي. بس حبيت برضو اقول لكم، شايفين المبنى هنا في كل كم مبنى سكني هنا في الجامعه بيكون في مجمع او حاجه اسمها لاونج مثلا، زي مكتبه بس ايه الناس بيقعدوا فيها ويدردشوا او ياكلوا سوا ولا حاجه، مكان مخصص مثلا للدراسه برضو او للشغل مع بعض مثلا مع الفريق بتاعك او مع اصحابك في الجامعه وكده. وهو دوت اسمه لاونج من جوه. تعالوا ايه نشوفه برضو عامل ازاي. وده يا جماعه، ده يا جماعه على فكره المبنى اللي انا بدرس فيه واللي فيه التخصص بتاعي اللي هو بتاع صناعه افلام، ده اللي انا بدرس فيه. فمتخيلين ان انت تسكن هنا وتنزل على طول في المحاضرة هنا؟ صباح الفل، صباح الروقان تماما. كان عندي صاحبي بريطاني قاعد في السكن اللي ورايا ده، كان بينزل حرفيا للمحاضرة بالروب بتاع النوم وينزل ياخد المحاضرة ويرجع يكمل نوم. تعالوا نشوف اللاونج ده عشان الصراحة ايه بشوف فيه تجمعات حلوة. طبعا انت كل مبنى هنا بتدخله بيكون بالايه، بالكارت بتاعك بتاع الجامعة. بسم الله كده شغال كده فتح. ده المبنى من جوه، خلينا ايه نشوفه بسرعة كده. وهنا بتيجي تقعد تشتغل او تقعد ايه مع صحابك وكده. وطبعا في كل مكان مكان التصوير بتشغلها بالكارت بتاعك هنا كده. شايفين مجرد ما تحط عليها كارت تشتغل وتطبع اللي انت عايزه. ظهر على الماكينة ادم مازن، تكنولوجيا يابا. ده المكان من جوه. وهنا برضو في حاجات ايه للناس اللي بيبقوا ماشيين من السكن وعايزين يسيبوا وراهم حاجات، تيجي تاخدها ايه هنا ببلاش، حاجات مستعمله وكده. بيكونوا الطلاب اللي ايه مشيوا ومش هيقعدوا هنا في الصيف بيكونوا سابوها وراهم. صدقنا الصراحه ممكن اخد شماعات، ان انا محتاج شماعات عندي. صدقوا المرايه دي كويسه جدا، اخدها عندي في الاوضه. وطبعا في مكان هنا بس الشراء منه غالي، بيكون فيه عصاير بقى وشوكولاتات، بس هو الدنيا فاضيه دلوقتي عشان مش مهتمين بيها. وفي كمان ايه ماكينه بتاعت قهوه وكافيه والحاجات من دي. بس زي ما انتم شايفين يا جماعه المكان من جوه الصراحه جميل، وده واحد من ضمن في لاونجز كتير مختلفه عنه. يعني مثلا انت لو قاعد في السكن اللي قريب للمبنى ده بتيجي تقعد هنا مع صحابك، او لو حتى انت واصحابك قريبين لهنا بتيجي تقعد هنا. في واحد في السكن بتاعي القديم الناحيه بتاعته هناك، وفي واحد فوق، وهكذا في كذا مكان. واللي عندي كمان بيكون اكبر واجمل الصراحه. بس عموما المكان لطيف. يعني انا جيت هنا مثلا الترم اللي فات وانا قعدت هنا مع صحابي وقعدنا نتناقش في الفيلم اللي احنا كنا بنعمله، والدنيا لطيفه وكل واحد معاه مشروبه ومعاه حاجته وانترنت سريع وواي فاي الجامعه وصباح الفل. فالصراحه المكان مصمم بطريقه جميله. فبقول لكم ايه، احنا خلاص شفنا لاونج والفسحه، تعالوا بقى نطلع نشوف الغرفه عامله ازاي في السكن الجديد ده. يا جماعه مبنى السكن الصراحه ما بحبوش قوي. ادي اسم المكان روسل. هنا المفروض عشان تدخل مش بمفتاح، المفروض هنا بالاي دي بتاعك كارت الجامعه. بسم الله ايه اخضر كده يبقى مفتوح. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعه مفيش حد هنا ولا ايه؟ احنا بيتنا يا جماعه في الدور اللي فوق، يلا ايه نطلع فوق. الدور الاول مكتوب فلور 1 عندي في الورقه هنا. تحس ان انا داخل سجن. ايه ده كل دي باب؟ نفتح بسم الله. هنا برضو بالايه كارت الجامعة برضو. بسم الله. احنا رقم 15 هنا. شايفين المفتاح؟ بس تعالوا ايه قبل ما ندخل الأوضة تعالوا نشوف المطبخ مع بعض. احنا هنا طبعا في كام أوضة؟ في 1 2 3 4
دي ابواب مخازن 4 5 6 7 8. في 8 في البيت ده، يعني 7 معايا. ده المطبخ، بسم الله. ده المطبخ، واضح ان انا قاعد مع ناس مش انضف حاجة. با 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 با. ده المفروض المطبخ زي ما انتم شايفين. صح، المطبخ هنا كبير وفي بوتاجاز هنا وبوتاجاز هنا، مش زي اللي انا قاعد فيه. وادي هنا القعدة، وادي هنا الفيو. المهم خلينا نشوف الأوضة من جوه عاملة ازاي. طبعا هنا في تلاجتين. واضح كده يا جماعة ان السكن هنا لسه ما جاش فيه ناس كتير، وعموما السكن الصيفي ما بيبقاش مليان. واضح ان هو فيه بس حد واحد او واحدة ولا مش عارف مين موجود هنا. للأسف هنا في السكن عندي في الجامعة انت ما بتعرفش مين ساكن معاك غير لما تاخد المفتاح وتمضي على العقد وتيجي تدخل الشقة وتكتشف مين اللي معاك وناس كويسين ولا مش كويسين. فعاملة زي البطيخة، يا حمرا يا قرعة. ادعوا لي ان انا اكون ايه مع ناس كويسين يعني. خلينا نشوف الأوضة من جوه عاملة ازاي. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الغرفة، ننور النور. بسم الله. الغرفة دي ضيقة جدا مقارنة بالايه سكن التاني. مكتب صغير، ادي هنا مكتب تاني، وادي هنا الاطلالة، وادي دي المرتبة السرير، وده هنا في ايه ارفف تحط فيها حاجتك كده، وادي الدولاب كبير يا معلم، وفي ايه برضو ارفف فوق وكده. تمام. الميزه بقى يا جماعه في السكن دوت، على قد ما هو ضيق ومثلا ده اكبر عيب الصراحه انا ما بحبوش ضيق، وزي ما انتم شايفين الشباك هنا صغير جدا وكده، ومفيش مكان كبير يعني في الغرفه. بس ان انت عندك ايه هو هتقع عندك يا باشا حمام وشاور مش مختلط. عندك ده في نفس الغرفه، يعني ده باب الغرفه ورايا اهو، وعندك هنا دوت الحمام والشاور. بصوا عامل ازاي من جوه. ده شاور اهو، تمام. وادي الحوض، وادي المراية، وادي القعدة. طبعا القعدة ما بيكونش فيها شطافة عشان احنا في بريطانيا اوروبا يا باشا. ودي دفاية، وهنا تحط ايه الشامبوهات والحاجات. يا سلام يا روقانك. التلج بتاعها كمان عشان المية اهي تفرشها على الارض، وفي ملاية كمان حاطينها لي جديدة اهي على المرتبة. كويس والله. باخدكم جولة في السكن هنا كله كده. فدي حاجة لازم تشوفوها، وهي عبارة عن أوضة اللوندري، وهنا بنغسل هدومنا. ده هنا الصراحة اليوم اللي بغسل فيه الغسيل هنا بالنسبة لي يعني حاجة مرعبة. ما بحبش اليوم ده، ان انت لازم تخرج من البيت او من السكن بتاعك مفيش غسيل هدوم في السكن الطلابي، وتيجي هنا عندك الغسالة ديت اللي على اليمين ديت الووشر اللي بتغسل، وعندك على الشمال ديت هي الدراير اللي بتنشف. موضوع كبير ولازم تدفع فلوس. هنا تدفع يعني هتدفع هنا عشان تغسل مرة ب2 باوند و50 قرش، عشان تنشف مرة بباوند 30 قرش. يعني ايه كل حاجة بفلوس. بس كده يا جماعة، دي كانت جولة سريعة في السكن الطلابي عندي هنا في بريطانيا، وده كان فيديو عملته بناء على طلبكم اللي كتبتوه لي كتير في التعليقات في الفيديوهات اللي عملتها خاصة عن الدراسة هنا في بريطانيا. وما تنسوش برضو يا جماعة حاجة مهمة، انكم تكتبوا لي تحت في التعليقات ايه رأيكم، سكن القديم احلى ولا سكن الجديد اللي هو فيه الشاور وفيه الحمام جوه في الأوضة، ولا سكن القديم اللي هو فيه حمام وشاور مشتركين مع الباقيين بس طبعا الأوضة أكبر والمكان أكبر. أنا كرأيي الشخصي أنا الصراحة بحب سكن القديم بستريح فيه أكتر، عشان بحب المساحة الكبيرة، وبحب برضو إحساس إن أنا قاعد في بيت مش مجرد ان انا قاعد في سكن طلابي مهما كان شكل الاوضه وعندي شاور وكده. بس في ناس الصراحه بيفضلوا كتير ان هم يكون عندهم الحمام والشاور بتاعهم عندهم في الاوضه، ده بيوفر عليهم كتير او بيريحهم نفسيا. فانتوا قولوا لي تحت في التعليقات تفضلوا انهي، سكن القديم ولا سكن الجديد. ولو انت بتتسائل ازاي تقدم على دراسه هنا في بريطانيا وايه الشروط او ايه الاسعار وهكذا، هتلاقيني عامل في سلسله كامله بلاي ليست هنا على القناه فيها تفاصيل الدراسه في بريطانيا من حيث الشروط والاوراق وطريقه التقديم. وكمان عملت معاك فيديو وانا فاتح وبقدم لنفسي عشان اعلمك كل حاجه بدون ما تحتاج لمكاتب او حاجه. فادخل على الفيديوهات ديت، اي نقطه عايز تعرفها عن الدراسه هنا في بريطانيا هتلاقيني متكلم عنها، وهتلاقي الدنيا يعني ايه مسهله عليكم جدا، وازاي كمان ايه تدرس بارخص شكل ممكن، وازاي توفر على نفسك المصاريف وايه مصاريف المعيشه وايه مصاريف السكن، وازاي كمان ايه تدرس وتشتغل في نفس الوقت، وممكن تحوش وتصرف على نفسك ولا لا. كل الاسئله عموما اللي بتيجي في دماغ اي طالب عايز يجي هنا يدرس في بريطانيا وكده. وعموما السكن دوت اللي انتم شايفينه ورايا تقريبا الاسبوع واقف بحوالي 115 او 120. وعموما لو عندك
عندك برضو اي اسئله تانية عن الدراسه في بريطانيا اكتبها لي تحت في التعليقات. ولو عايز تتابع يومياتي اول باول وانا بنقل لسكن جديد وانا بتعرف على اصحاب جديد في الجامعه وهكذا، تلاقيني بحكي يومياتي اول باول والحاجات اللي بتحصل معايا كطالب او كمقيم هنا في بريطانيا على حسابي على الانستجرام او الفيسبوك. فادخل تابعني وشوف يعني الكواليس وحياتي اليوميه واللي بيحصل معايا هنا في بريطانيا وكده. بس كده، وما تنسوش تكتبوا لي تحت في التعليقات انتوا بتتابعوني من اي بلد او من اي مدينه. ما تنساش طبعا تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو دوت لو عجبك او استفدت منه. ابعته لكل اصحابك. تستنى الفيديوهات الجايه اللي تخص الدراسه هنا في بريطانيا. والسلام عليكم ورحمه الله.